السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنوجدو حريشات صغار ديال المقلة سائلين. بالنسبة للمقادير غنحتاجو 3 الكيسان ديال السميدة رقيقة، كيس فاني، كأس ونص ديال الحليب على حسب السميدة واش كتشرب ولا لا. غنحتاجو جوج معالق ديال السنيدة، ونحتاجو معلقة خميرة فورية ومعلقة خميرة ديال بيكنج باودر وبيضة ورشة ملح. على بركة الله. غنبداو بالبيضة هي الاولى، او نصف كأس زيت. المهم المقادير غتلقاوهم في صندوق الوصف. نبداو على بركة الله. نبداو بالبيضة هي الاولى، كنضيفوا عليها الزيت والسنيدة. انا الزيت نسيتو درتو حتى الاخر، رشة ملح والسنيدة والزيت، ونحركو كلشي مزيان تتجانسنا المكونات. ثم غنضيفو الكيس ديال الفاني، وغنضيفو الحليب والخميره، يعني البيكنج باودر والخميره الفوريه في نفس الوقت. المهم كيف كتشاهدوا معنا، انا دابا كبيت الحليب، كتحركوا مزيان باش داك البيض وداكشي ما تبقاش شي حاجه معزوله على الاخرى، كلشي كيولي متجانس. صافي. دابا الان غنضيف السميده، ملي غنضيف السميد. المهم الا بانت لكم نتوما شربات لكم داك الحليب، زيدوا شي نصف كاس عاوتاني. المهم ما خصهاش تكون ناشفه بزاف، ما خصهاش تجي قاصحه، خصها تكون باقا شويه سائله. انا واخا هكاك درت كاس ونص، ولكن السميده كتشرب، زدت نصف كاس اخر ديال الحليب. صافي. غنخليوها 5 دقائق ترتاح، وغندوزو باش نطيبوها. المهم ملي كتسخن المقله، كناخدو مغرفه وكنحاولوا نوضعوا الخليط على حسب الحجم اللي بغيتو نتوما. بغيتوها صغيره، بغيتوها موين، انا نديرها شويه متوسطه، ماشي كبيره وماشي صغيره بزاف. فيها ملي كنلاحظ في هذوك الفقاعات كنقوم بالتقليب ديالها. كيف كتلاحظوا هي تحمرات من هاد الجهه، سريعه الحرشه، زعما سريعه، تقدر تعتقك بحال هكا جاو عندك الناس على غفله ولا شي حاجه دغيا كتوجد ماكسيموم 15 دقيقه في كلشي، التحضير والطياب وكلشي. كيف كتلاحظوا كيبداو يتكونوا دوك الفقاعات. صافي كنقوم بالتقليب ديالها، كتلاحظوا تحمرات. الا مبغاتش تهز لكم عاونوا بشي حاجه بحال هكا باش تهز. ومن الاحسن المقله اللي تستعملوا تكون يا ديال البغرير يا شي مقله كتخدموا فيها ما كتلصقش، حتى هي مزيانه. صافي كنبقى مستمره بنفس العمليه حتى كنطيب الكميه كامله. تقريبا خرجت ليا 21 حبه متوسطه الحجم. المهم جهه التبصيل اللي بحال هكا الفطور ولا الكوتي، ولا كيف قلت لك جاو عندك الناس وما عندك شي حاجه بغيتي تضاعفي الكميه ضاعفيها. غير هو ضروري كيف ما غتضاعفي الكميه في الوقت حتى هو كيتضاعف. المهم انا حاولت نسرع عليكم باش ما يبقاش ما تشدش الوقت بزاف الفيديو. وهذا هو الشكل النهائي. نتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وبالصحه والراحه، ونهاركم مبروك.